زمان الكورة كان فيها جنون، لاعب ممكن يستلم ويراوغ واحد واتنين وتلاتة وما عندوش مشكلة لو خسرها. كان عنده حرية وعنده مساحة انه يجرب. المدرجات وقتها كانت بتحب اللاعب الجريء حتى لو غلط ما كانش فيه مشكلة. الناس كانت بتسقف للمحاولة قبل النتيجة. كان ممكن تشوف لاعب يخسر الكورة 10 مرات ورا بعض بس لقطة واحدة منه بتقلب الماتش. دلوقتي المعادلة اتغيرت، بقى اللاعب اللي ما بيغلطش أهم بكتير من اللاعب اللي بيبدع. زمان الغلطة كانت بتخلص مع صفارة النهاية، دلوقتي غلطة واحدة ممكن تعيش سنين. لقطة واحدة بس تلاقيها كليب على التيك توك، ميمز على فيسبوك، وتحليل قاسي جدا على اليوتيوب، وكومنتات بتشكك في مستقبلك كله، ده لمجرد انك عملت غلطة بسيطة. اللاعب بقى عارف ان اي قرار غلط ممكن يتحول لترند. تخيل انك بتلعب ماتش بس في نفس الوقت في ملايين مستنيين لحظة وقوعك. طبيعي جدا وقتها تختار الامان. الناس دايما بتشوف اللاعب كنجم، لكن قليل اللي بيفكر ان هو انسان عادي وعنده مشاعر. لاعب عنده ضغط جماهير، ضغط ادارة، وضغط مدرب واعلام، وكل ده بيخليه يخش الماتش وهو بيفكر. اهم حاجة انه ما يغلطش. ولما عقل الانسان بيبقى مركز على الخوف، الابداع بيختفي تلقائيا. عشان كده بقى عندنا لعيبة كتير بتلعب صح تكتيكيا بس من غير اي روح. خلينا نكون صريحين، الكرة الحديثة بقت لعبة تفاصيل شوية، ارقام، تحليل بيانات، نسب استحواذ، وخريطة تمريرات. المدرب دلوقتي عايز السيطرة الكاملة. اي لاعب بيخرج بره النظام بيبقى خطر. عشان كده اللاعب بقى بيختار القرار الصح تكتيكيا مش القرار الجريء. تمريرة امان احسن بكتير من مراوغة ممكن تضيع الهجمة. استلام وتسليم احسن من محاولة غير مضمونة. ونتيجة كل ده ايه؟ اللعبة بقت منظمة اكتر بس اقل متعة. خلينا نسأل نفسنا سؤال صريح شوية، هو احنا كجمهور بنسامح الغلط زي زمان؟ هقولك لا. دلوقتي اول ما لاعب يضيع فرصة تلاقي عليه هجوم رهيب، اول ما يخسر كورة يتقال عليه انه فاشل. الجمهور بقى عايز الكمال بس الكورة عمرها ما كانت كاملة، فاللاعب بقى بيفكر 1000 مرة قبل ما يخاطر. الغريب ان اول ما يظهر لاعب جريء الناس كلها بتحبه فورا. اللاعب اللي يراوغ، اللي يجرب، اللي مش خايف من الاخر. يعني ليه؟ لانه بيفكرنا بالكرة اللي احنا كنا بنحبها، الكرة اللي فيها مفاجأة. وده معناه ان الجراءة لسه موجودة بس بقت نادرة. الحقيقة ان الموضوع مش ابيض واسود، اللعيبة مش جبانة بس الظروف حواليهم خلتهم يلعبوا بحسابات اكتر. الكرة بقت اسرع واقوى بدنيا واي غلطة تمنها غالي جدا. فاللاعب تقدر تقول ان هو مش بيخاف، هو بس بقى اذكى في قراراته. لكن السؤال، هل الذكاء ده جه على حساب المتعة؟ ويمكن المشكلة مش في اللعيبة ومش في المدربين، يمكن المشكلة في عصرنا كله. العصر الكروي الحالي بيحسب كل حاجة بالأرقام وبيحاسب على الغلط بقسوة شديدة. والكرة عمرها ما كانت أرقام بس، الكرة كانت كلها لحظات شجاعة وجراءة وحركات مش متوقعة. دلوقتي بقى السؤال ليك انت، هل فعلا اللعيبة بقت بتخاف من الغلط ولا احنا اللي مبقيناش بنسامح على الغلط؟ وبس كده.